والله يا شكله عيال، يلعبها السالفة؟ دايم. والله العظيم حنا سبايك. صح عليك. هي هي الله. هي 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 هي. Drop the beat. Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اخوكم ايان اوسي بزد وسلوم وريفركس. هلا والله. طيب okay خلاص متخلص، okay خلصوا. الزبدة اليوم عندنا لعبه جديدة نزلوها، مو بجديده، جديدة تقريبا قبل اسبوعين او اسبوع، لكن جديدة في القناة اول مرة ننزلها، اللي هي كره قدم. هذه هي، اللي يبغى يلعب اللعبة يدخل Hypixel في ال IP في ال description ان شاء الله. هذا هو football new game، فراح نخش الحين ونجربها معكم اول مرة. اول مرة Okay. بالنسبة للعيال، انا لعبتها مرة واحدة، جربتها. انا ولا مرة. يلا علمنا هذه القوانين. بس هذه الكره، تعال تعال انت وياه. ايوه. اوه طيب، جنب والله وست. كره جامدة. القوانين. اوه بدا ال game. القوانين، أوه. العب ومزع، العب ومزع. انا ضدنا. ضدكم. اجلد سلو، اجلد آه. ريفركس، اجلد ذا. اجلد ريفركس. شلون تشوتها؟ يدك كرة قدم على كرة رجل يد. اوه كم. إيه. هذه warm up الظاهر. أوه. Okay. لا معنا انت الحين Okay. ريفركس معنا. ايه معكم الحين انا. يلا يلا خلينا نجلدهم. اسمع صوت كورة. عيال double هذا إيه، space يا أخي يعطيك. نطة. ايوه كفو والله، في حارس هنا. جول. يلا انا حارس. يا حبيبي طايرة. الطائرة هذه. اسمع الصوت. تطخ. لا لا لا، الله ياخذ ام الحالة. والله راحت بعيد. مشكلة. يلا طير طير. ايه انا ريفكس حارس. تعرف تحرس يا اخي شلون؟ ايه طير. وين وش ذا يا ابوي؟ خش والله معليش. Click يسار ولا يمين؟ يلا يسار يسار، اضرب ضرب عادي. أوه. كفو. اجلد. يعطي. يو والله حارسهم كويس. اوه رد، رد. وتقول انا ها؟ عيال والله يفتون يا عيال. إيه. مع نفسي. شوف طقت يسار. أنا الحين أجيب ما أدري من كيف المرمى طقت للمرمى. يسار. شوف، شوف. طيب وين راحت؟ طلعوه وين شباب. راحت؟ يلا وراها وراها وراها. شباب وين الدفاع شباب؟ Okay شوف هي تحمي يا عيال. شوف اذا مدرعم علينا. الله الله. يا اخي هم يدافعون رجال، امشي كلهم. ضغط click يمين. هم long shots. Click يمين مو click يسار. Click يسار قصدي. اتوقع يمين يسوي شيء. إيه، وش سكت العارضة. خلينا نجرب خلينا نجرب. أوه. والله تراهم مو متمركزين صح. يلا خوي ارفع ارفع ارفع. Okay لا ارفع على تبن. نفرك صد. الله عليك. صح عليك، وين راحت؟ أوه، هناك. هناك. يلا ارفع ارفع، الصيدية Corner ذا. Corner. يده الصيديه. اطلع. لا وش ذا؟ لا رجع لك. ريفركس. طير. إيه. في واحد واحد. الحق بس. أوه، كيف جبت جول؟ Okay نتيجة. ما تنطق غش. ثاني خوينا لابس شيء wool احمر، ما ادري ايش فايدته. ظاهر معناته كابتننا ولا ما ادري. يلا طير طير كرة عيال، هدف شرف تكفون، هدف يغسل جبين الوجه، ما ادري ايش يسمونه ذي. جبين وش قاعد يقول هذا؟ بشكل 10. الله. اوه العارضة يقطع من القهر. والله نطيت جبتها من فوق. يا اخي اضربها قدام تيجي ورا، ايش دعوة؟ طير خوينا صح عليك. اوه اوه والله يطير لها ويطقه في نفس الوقت. والله يا شكله إيش يلعبها السالفة؟ دايم. والله العظيم حنا سبايك. صح عليك. هي هي الله. هي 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 الله. والله اني حسبتها أخيراً. انا اللي طاقة. انا مسجلها ما كانت تدخل اصلا. اما ايه والله انا جايب من فوق ما ادري شو. لا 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 سقاطي سقاطي. اوه كفو حارسه. أوه، كفو سقاط اللي عليهم. اوف والله. والله جابها. والله الكورة يلا تتحرك، هذه المشكلة. بس ان انضربت. لا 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 لا. حارسنا كفو. يلا يلا. لا وشلون والله يا اخي يلعبون ذول، يلعبون والله صاير. طايره ذي. Okay احنا عيال احنا نروح كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا. لا لا نمشي نرجع نمشي نرجع نفس الوقت. الله يستر الله يستر، لا تجي سقاطي. طير الله اكبر. لا تنمي. يلا يا عيال ارفعوا بيخلصون. يلعب بليسه. طيران طيران يا عيال، Freestyle freestyle. Okay يلا رجعت وين مرة انا. مرمانه. يا عيال ابغى boost boost، باخذ boost ثاني. طقيته يا اخي ايش الغش؟ رشك انتبه. راح. لا لا ول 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 ول. وش ذول يا أبو؟ والله يلعبون داخلين والله Party ذول يا شكله. أح. وين كم راح؟ طقه ذي؟ Okay بيخلصون. لا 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 حارس لا، حارسنا يا حارس، بطل. سكت عارضه. اوه طير طير سلوم. والله الحق وراها الحق وراها الحق وراها الحق وراها. طر طر طر. يا الله. والله يفتون. ريفركس. هي ما طقيتها، وقفت ما ضربت الطق. خوي نور. ريفركس والله جاب. لمستها. يا 7-1 نفس نتيجة المنتخب ولا 8-1. واضح المانيين ذولي. لا. وش ذا يا عيال؟ والله انجلدنا جلد صاحي. okay. تجي عشرة يا. السعودية ضد المانيا. غش غش لعبه غش، ما ادري شلون تصقع فيني، يمدي ترى تصقع فيك مو بتطقها. okay easy والله فعلا. انت easy. انت 8-1 خلاص. المانيا أنا ضد أجيب السعوديه. جاب 5 اهداف ذا، super hat super hat-trick ولا شنو دريت؟ مكتوب في الشات، شوف player of the game جايب 5 goals. شوف هي تعتبر تجربة يا عيال، بس الحين نجلدهم ان شاء الله. اكيد. إيه، انا ما ادري وش السالفة يعني، اول مرة. المهم. الناس لعبوها قبل يعني. يلا الحين خذنا تحمية كذا، كنا نحمي قبل شوي، الحين نجلدهم، ندخل game ثاني ونرجع. علق انا عندي، okay فك. warm up شباب. يلا warm up يا عيال، يا رب مو اللي نفسهم ضدنا الحين يا رب. اتوقع في تعود انك طريقه انك تسجل، تطق. تعود. okay خش والله خش احس انهم خش، يسوون الله شيء يا يستر. اخي. وشو right click يعني؟ شوف هم تمركزوا، انا بقى اروح ظهير ايمن okay؟ يلا. خلاص إيه؟ انا اصير صانع لعبه انا ها. ايوه. حطاني حارس والله. الزبدة اطلع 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 اطلع. ليه؟ الله. طلع، هدف. طلع، صح عليك صح. واضح السبه في سلوم. اللون كان طلعني. سلوم هو ماني شو أمه يا السبب. شيخ. علق server ما ادري ايش صار له عندي. يا ذا بنفوز لاجلك سلوم. يلا اكيد. don't worry. بس احنا ناقصين واحد الحين، 4 ضد جبت أول 5. هدف، جبت first ball. ثواني احنا ناقصين لاعب، وش ذا؟ اما راسه يا ريفركس. رد رد هاي رد. ريفركس الله ياخذ ابليس. والله شكله يا اخي نكبه. تصقع فيني وش اسوي؟ انت لا تصقع فيها. مشكلة والله. أوه. حارس. ريفركس. اخ يا ريفركس تعبتني معاك. لا وين رحت انا؟ لا لا. قهر قهر. استغفر الله. يلا طيب. راحت بعيد عني. خايف المساء. يلا حارسنا يا بطل. يلا كفو. عارس. كفو ريفركس. وين راحت؟ كفو طير طير. والله تسطيح 1000. okay طيرتها، سطحت ابوها. والله حارسهم متمركز، الحق عليها. عادي نضيع الحين. لا خلصها من الذين. لا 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 لا, لا. انا ما طقيتها والله. خلص. لا ترجع، طير هناك، طير مرة ثانية. okay طير. ريفركس ريان. شو راح بسرعة. والله احنا ناقصين لاعب، ما ينفع كذا، طلعوا لاعب ولا سوي شيء. سلوم مصاب. اي اي لاعبنا ذا غبي رجعها. يلا خلص. ناول ناول. وين راحت؟ خشت كبري علي، خشت كبري. يلا ارفع ارفع خوينا احمر. okay حارسنا. رديتها يلا رديتها. حارسنا. بسرعة ال shot يا الامير. كفو. يا الغبي ذا. امشي. الله انا رديتها. اما اي انا جاني تين. سبحانه. اوه اوه في العارضة يقطع من القهر. يا ابليس. Right click يسوي شيء؟ لا ما يسوي شيء right click. وين راحت الكورة؟ والله حارسنا كفو يا اخي، مسنتر هناك. كفو. اوف والله ما تجي. ناخذ كذا مركزه ونروح. لا لا لا. okay نكبه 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 نكبه. خشت. اوه كفو حارسنا والله نوير. والله كانت في النص. يلا رفع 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 رفع. والله ترى كم الحين؟ 1-1. الليل. 1-0 لنا. 1-0. كفو والله داعسينهم وحنا اقل. ها يلا وين الكرة؟ رفعت رفعت. اوه ول ول ول. كفو كفو يا الكبس. Okay خلينا نخلص نخلص. يلا يلا يلا. بس حارسهم يا اخي مسنتر الله ياخذه. حارسهم يضيع يا رب. قهر. يلا رجعت له. لازم واحد. كفو جلدناهم احنا اقل. Okay طلع منهم واحد طلع. خلصتها والله راحت بعيد. هدف هدف. يوه عارضه ولا خلصها؟ لا خلصها بس صوت طق يعني. اوف اوف اوف. يلا اجلد ريفلكس. لا لا راحت هناك. كم كم. ايش والله كرة غبية ما ادري شلون. وين راحت؟ في الريال. لا ريال. والله حارسنا يا اخي جامد. شوف خلصوا. هي هي الله. والله جلدناهم يا شيخ. يلا بسوي corner لك ها. يلا over over. يلا over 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 يلا. كفو الله. وش انا طاقة والله. شفت كيف سويت over؟ إيه، هدفين و assist، بعدين رجع. هدفين و assist. يا اخي جار شلون انا صاقعها والله. يلا يلا وراهم، حارسنا حارسنا، صقعناهم 3-0. كفو. الحق الحق. لا شلون خلصها يا اخي، كانت قدامه. اي والله 4. يلا نجيب 5. يمدي ولا يمدي ولا ما يمدي؟ 7 6. ناول ناول يا الاحمر، ناول بسرعة. يلا يلا هي. لا بعيد. قهر. player of the match اوسمز. الله. شوف عندنا نحمي في البداية بعدين نجلدهم، هذا لعبنا كذا. السب في سلوم الظاهر. الظاهر والله. رفرف. حشو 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 جت اصابه سلوم ودعسناهم. حشو. قهر. اصلا ال 100 مليون على سلوم. انا اصلا معطيكم فرصة. اي والله شوف نشيل العقد حقه، هو شوف ترى قيادي فنخليه برا، هو يصير مدرب حقنا. والله. إيه. وناخذ نص السعر بعد. ايه ناخذ نقلل عقده، ايه نقلل عقده، ناخذ نسوي له نكتب له عقد مدرب، نشيل عقد اللاعب حقه ونخليه مدرب. خلاص قدامه. يلا مباراة اعتزالك ان شاء الله بكره يا سلوم. ان شاء الله يا رب. المهم يعطيكم الف عافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا حابين نلعب هاللعبة كثير اكتبوا لنا في الكومنتات، وبس قناة الشباب description، ويلا مع السلامة.